كانوا بيزرعوا عظم وكده، بياخدوا عظمه من القفص الصدري ويزرعوها في القضيب نفسه عشان يحصل عمليه الانتصاب. الموضوع كان صعب جدا لغايه لما حصل تطور باستخدام مواد كتير، اخرهم ماده السيليكون. نوعين اساسيين في الدعامات. لو السكر مظبوط كويس جدا الموضوع بيعدي بمنتهى الامان، يقدر يركب الدعامات للقضيب للحفاظ على القدره الجنسيه. صمامات القلب بتتعمل من السيليكون لان دي ماده انرت او ماده خامله. بودكاست مش للرجال فقط. بودكاست مش للرجال فقط. اهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات مش للرجال فقط. النهاردة هنتكلم على حاجة مهمة قوي يا احمد، مش كده؟ انت قاعد بتقول لي عليها من الدعامات. زمان. كنا دعامات حاولنا نتكلم عن الحلقه اللي فاتت ودخلنا في الموجات التصادمية. المنظمه غصب عننا. اه اول نعرف ايه هي الدعامات ونبدا نعرف الساده المشاهدين. يعني انت النهارده عندك ضعف جنسي، ايه الحل هتبدا تاخده، الاجراء اللي هتبدا تاخده وبعدين توصل للدعامات؟ خلينا نتفق على حاجة مهمة جدا، ان الدعامات هو ده الخط الاخير للدفاع عن علاج الضعف الجنسي. يعني لما كل انواع العلاجات تفشل او يكون المريض درجة الضعف الجنسي عند درجة شديدة جدا، ودي لها مقياس بطريقة معينة كده دكاترة المسالك يقدروا يقيموها، يبقى في الحالة دي يبقى هو ده الحل الأخير. لأن في حلول كتيرة واحنا اتكلمنا عليها قبل كده، سواء أدوية، سواء حقن موضعي، سواء موجات تصادمية، سواء أدوية هرمونات، سواء يعني حاجات كتيرة حد جدا. عايز يعرف برضو بالتفصيل عن الحاجات دي كلها موجوده في الحلقه اللي فاتت، مظبوط. هتنزل حلقه قبل دي يعني. يبقى هو ده الخط الأخير، هو تركيب الدعامات، لأن ده تدخل جراحي. صحيح هو تدخل بسيط، العملية ما تاخدش أكتر من ساعة، والعيان بيروح في نفس اليوم، تاني يوم بالكتير قوي، ويقدر يمارس الجماع الجنسي بعد 4 أسابيع من إجراء العملية. دي بقى عملية كويس، إنما عملية بسيطة عشان الناس ما تخافش من القصة دي. طيب احنا عايزين مثلا نفهم الناس برضو يعني ايه هي الدعامه وبدات امتى، وكان حضرتك قلت لنا ان هي كانت بدات في الاول بعظم من عظمة القفص الصدري. بالظبط، كانوا بيزرعوا عظم وكده، بياخدوا عظمة من القفص الصدري ويزرعوها في القضيب نفسه عشان يحصل عملية الانتصاب. بس طبعا مع الوقت والتقدم الطريقة دي طبعا مش طريقة منطقية ولا عملية، لأن شكل القضيب نفسه مبيبقاش شكله كويس، وفي نفس الوقت ان بيبقى فيه انتصاب على صعبه طول، جدا ويبقى فيه وتعور عظمة وتجرح. جوه. الموضوع كان صعب جدا لغاية لما حصل تطور باستخدام مواد كتير، اخرهم مادة السيليكون اللي هو بيستخدم في صناعات كتيرة قوي، في حاجات طبية زي مثلا صمامات القلب بتتعمل من السيليكون لان دي مادة انرت او مادة خاملة، ما بتعملش تفاعل مع الجسم. طيب يعني هو عباره عن عمود سيليكون بيزرع او بيوضع جوه العضو الذكري. جوه التجويف الكهفي. لو جينا شفنا في الفيديو اللي انت بنعرضه دلوقتي هنلاقي ان القضيب عبارة عن فيه تجويفين كهفيين. التجويفين الكهفيين دول لهم شرايين والأوردة بيغذوا العضو الذكري زي اي عضو في الجسم بالدم، يدخل الدم للتغذية والدم يخرج تاني على الدورة الدموية. عملية الانتصاب بتتم زي ما احنا شايفين كده، ان بيبتدي يحصل اشارة من المخ ان في وضع جنسي قائم، بيبتدي الاشارات من الاعصاب تبتدي تروح للعضو الذكري بمساعدة بعض النيورو ترانسميترز او بعض المواد اللي بتفرز في نهايات اطراف الاعصاب. يبتدي يحصل اتساع للشرايين، وبتدي الأوردة تبتدي تضيق وتقفل عشان يحصل تدفق الدم أكتر من الكمية اللي مطلوبة للتغذية. لا، كمية دم كبيرة جدا عشان تملأ التجويف الكهفي اللي هو عبارة عن مادة إسفنجية من الداخل، فبالتالي يحصل عملية الانتصاب، وإن الدم يبقى محبوس جوه القضيب فيحصل عملية الانتصاب. إن القطر يزيد والطول يزيد ويبقى فيه قوة وصلابة في إدخال. لما بيفشل هذا تكنيك. السيناريو الكبير اللي فيه مخ وأعصاب وشرايين وأوردة وتجويف كهفي وكل ده، لما يبقى فيه خلل في حاجات معينة غير قابلة للإصلاح، أو يبقى الخلل شديد جدا ما بيستجيبش بالعلاجات الأخرى اللي احنا اتكلمنا عليها قبل كده، يبقى ساعتها ده دور الدعامة الداخلية. دعامة القضيب أو الدعامة الداخلية للقضيب دي عبارة عن ان احنا بنستعوض التكنيك او الميكانيزم بتاع الانتصاب من ضخ الدم، الى ان احنا نعمل زي حشو داخلي للقضيب يؤدي عملية الانتصاب، فيؤدي عملية الجماع الجنسي بطريقة جيدة وطبيعية. نوعين اساسيين في الدعامات، نوع اللي هو بنسميه النوع المرن، والنوع الاخر هو النوع البالوني او الهيدروليكي. والمرن ده ساعات بيسموه الدعامة الصلبة او الدعامة المرنة، اما التاني فالدعامة البالونية او الدعامة الهيدروليكية. الدعامة المرنة او الصلبة دي عبارة عن زي حشو داخلي، يعني بيبقى زي عمود كده من السيليكون وجواه
زي في عمود من النيتينول، مادة بتبقى قوية قابلة للطي، ان احنا نقدر نتنيها عشان بعد ما عملية الانتصاب تتم والجماع يقدر يتنيها، فيقدر يبقى في ملابسه ولبسه مش باين ان في عملية انتصاب. وساعة لما بيكون اثناء العملية الجنسية بيقوم فرده، فيبقى فيه الانتصاب شكله كامل وطبيعي. يعني هو في الدعامة الصلبة او الدعامة اللي هي المرنة، يعني هو ده العضو بيبقى منتصب بس بقدر اتحكم في اتجاه الانصاب بتاعه، بالظبط يا كده. اما يكون في اتجاه امامي يا اما انزله لتحت مثلا لو او مفيش لو جماع مفيش جماع. بالظبط كده. بس هو بيفضل منتصب طول الوقت. بالظبط بس ده بالظبط. مبقاش حاجة مؤلمة جدا او لا هو مش مؤلم، انما هو مش احسن حاجة او مش مقارب للطبيعي. احنا بنستخدمه كتير هنا في مصر لان هو في فرق كبير قوي بين سعره، من سعر بتاع الدعامة المرنة او الصلبة والسعر بالونية. البالونية ده، يعني سعره حوالي 8 او 10 اضعاف طبعا الصلبة. الدعامة الصلبة او المرنة، حوالي 10 اضعاف السعر. فبالتالي بنلجأ ليها عشان التكلفة بتبقى باللمبة بتحكي تقريبا الطريقة الطبيعية للجماعية. جدا. وفيها ميزة رئيسية انك انت مش بس بتقدر، يعني هي بتبقى مكونة من 3 اجزاء او من جزئين على حسب النوع. يفضل طبعا الثري بيسز او 3 اجزاء، اللي هو يبقى فيه الدعامات نفسها البالونية بتبقى مزروعة داخل القضيب ومتوصلة بخزان فيه سائل، خزان بيبقى داخل جوه البطن، وبيبقى فيه زي بامب او فيه مضخة بتبقى موجودة في كيس الصفن جنب الخصيتين. فبيقدر يضغط على كيس الصفن عند المضخة، فيبتدي يحصل عملية الانتصاب. والانتصاب ده يقدر يتحكم في قوته وطول القضيب وعرض القضيب عن طريق ان هو كل ما يدوس زيادة كل ما الانتصاب يبقى اشد واقوى وحجم العضو يزيد، ويقدر يمارس الجماع الجنسي بكل اريحية. وبعد ما بيخلص العملية الجنسية كل اللي يعمله ان هو بيتك على الصمام، فيفتح الصمام فيبتدي يرجع السائل من الدعامة نفسها إلى الخزان الخزان زي ما هو تاني موضح كده في في الفيديو الفيديو اللي ده. احنا عارضينه. طب الإجراء ده بيتم في يعني العملية دي بتتم في وقت قد إيه؟ بيتم الحقيقة في هي عملية مش طويلة ومش عملية خطيرة. العملية ما بتزيدش عن ساعة، والعيان بيخرج في ساعتها أو ممكن تاني يوم بالكتير قوي، وبيقدر يمارس الجماع الجنسي بعد 4 أسابيع من عمل العملية. طيب بس بيتم فيها أي يعني هو التدخل الجراحي بس بيتم إن هو بيفتح الجزء يعني الجرح قد إيه؟ الجرح لا يزيد عن 5 سنتي. 5 سنتي دول نقدر نعمل فيهم كل العملية دي، لأن الدعامة عشان نركبها سواء البالونية أو سواء المرنة أو الصلبة بيبقى فتحة صغيرة جدا بنقدر ندخل فيها الدعامة داخل القضيب، وبنرجع نقفل كل الفتحة اللي كانت فتحناها. أما بالنسبة للدعامات البالونية فهي نفس الفتحة دي بنقدر ندخل منها الدعامات، لأن أنت عارف الدعامات البالونية بتبقى عامله زي البالونه كده وهي مش منفوخه، بتقدر من فتحه صغيره تدخلها، هي والخزان والمضخه حاجات كلها بتبقى زي متطبقه كده وصغيره في الحجم. وبعد ما نركبها في اماكنها بنبتدي نحقن السائل، فتبتدي تفرد داخل القضيب بعد ما يتركب من الفتحه الصغيره اللي لا تزيد عن 5 سنتي. كده احنا بنقول إن الدعامات لازم تبقى آخر حل نلجأ له، حالة إن إحنا خلاص يعني فقدنا الأمل في كل الحلول بالظبط الدوائية كده. وال... والغير تداخلية. اهم حاجه نبقى عارفين ان الدعامه مش هو الحل الوحيد للضعف الجنسي، هو الحل الاخير لعلاج الضعف الجنسي اذا فشلت جميع المحاولات الاخرى، او اذا كان درجه الضعف الجنسي شديده جدا غير قابله بالعلاج باي نوع من التدخلات الغير جراحيه. بيجي في دماغ ناس اسئله كتير دايما دكتور تقول لك يعني انا خلاص كده هبقى الموضوع يبقى بالنسبه لي روت مش حاسس بحاجه وقت العلاقه. لا الكلام ده مش حقيقي. صحيح ان الدعامات الحقيقة الدعامات طبعا الوضع في الانتصاب مختلف عن الوضع الطبيعي، انما هو مقارب للانتصاب الطبيعي، والاحساس هو موجود، والقصف بيبقى موجود، ما بيأثرش خالص على عملية القصف او عملية الاحساس باللذة الجنسية. طب هي ليها اضرار او اي اثار جانبيه الدعامه؟ بص هو اهم حاجة او اهم مضاعفة احنا بنخاف منها في الدعامات القضيب هو الحقيقة مرض السكر، واغلبية المرضى اللي بيركبوا الدعامات بيعانوا من السكر. اهم حاجة في الموضوع ده ان السكر يكون كنترولد، وده بنحسبه عن طريق السكر التراكمي، ان هو ما يزيدش عن 8.5 لغاية 10 بنقدر نعمل العملية دي. بس اهم حاجة هو السيطرة على السكر والسكر التراكمي، عشان بيبقى فيه عرضة
او نسبة عالية جدا من حدوث التهابات من من عدم ضبط السكر بطريقة جيدة. دي اهم مضاعفة دايما بنخاف منها. ده بسبب ان الجروح مش تلتئم يعني ولا؟ بالظبط كده، وان بيبقى في فرصه ان المناعه ما تبقاش كويسه، فبالتالي عرضه ان يحصل التهابات على مطرح الجرح القضيب. لو السكر مظبوط كويس جدا الموضوع بيعدي بمنتهى الامان. اي مضاعفات تانية بقى سهله جدا اصلاحها، يعني مثلا اثناء الجراحه يكون مثلا حصل فتح زياده، حصل شويه نزيف، مثلا المجرى البول حصل له اي نوع من الاضرار، كل ده يقدر يتصلح. فجميع المضاعفات للدعامة ما فيهاش اي مشكله. هي اخطر مضاعفه اللي احنا بنخاف منها هي الالتهابات بعد العمليه، وده بيقل جامد جدا عن طريق ان احنا نظبط السكر. لو مريض اللي هنركب له الدعامه ده بيعاني من مرض السكر، يحصل له كنترول بطريقه جيده جدا. طيب بالنسبه بقى للدكتور الشريك التاني او الطرف التاني، هل الزوجه بتبقى حاسه بان ده مش حاجه مش طبيعيه او انه ده مش انسان مش طبيعي، او بيبقى الحقيقه في الدعامات الهيدروليكيه الحقيقه الموضوع شبه الطبيعي تماما، ما بيبقاش فيه اي تاثير. الدعامه المرنه او الصلبه الحقيقه بيبقى فيه فرق بسيط او فرق صغير في حجم الانتصاب وحجم القضيب وطول القضيب، ما بيبقوش شبه الطبيعي، لان ما بنقدرش نركب مقاس كبير قوي زي الانتصاب. يبقى مشدود وتحت ستريتش جامد قوي طول الوقت. في الدعامات البالونيه انت التحكم في الحجم ده في ايد المريض نفسه، على حسب ما هيقدر ينفخ قد ايه، وبعد ما بيخلص العمليه الجنسيه الانتفاخ ده او الضغط ده بيقل، بعديها على طول بيرجع الوضع الطبيعي. فهو دي الحاجة الوحيدة اللي نقدر نقول الفرق الجوهري ما بين الدعامات المرنة والدعامات الهيدروليكية أو البالونية. في دايما ناس بيبقوا بسبب موضوع ضعف الانتصاب بيبقى عندهم عدم رغبه في الجنسيه اصلا. دي بتبقى حالة نفسية، لأن هو الواحد لما في أي حاجة في حياته لما بيفشل في عملها مرة واثنين وثلاثة وأربعة بيجيله زي كره لهذا الإجراء. يعني لو واحد كل ما بيجي يركب العربية بيعمل حادثة هيتعقد من سواقة العربيات. لو واحد كل ما بيجي ياكل يجيله وجع في بطنه هيبقى عنده فوبيا دايما من الأكلات اللي هي بتعمل له وجع أو بتعمل له إسهال أو بتعمل له إمساك من ناحية فإذا في نجاح في العلاقة الجنسية وفي استمتاع هيبقى في رغبة جنسية. دايما الرغبة إلى حد ما لها علاقة بحاجتين أساسيتين، دول أهم حاجة في الرغبة: نسبة الهرمون الذكري والاستمتاع بالعلاقة الجنسية. فبالتالي يبقى عنده رغبة في تكرار هذا الاستمتاع من العلاقة الجنسية. انما لما واحد يفشل كل شوية في العلاقة الجنسية فيش كلام طبعا ان الرغبة الجنسية هتقل عنده بطريقة شديدة جدا. طبعا هيجي انطباع للناس بقى ان احنا خلاص التكلفه دي بمليون جنيه بقى. لا هي مش لدرجه المليون جنيه، لا زي ما قلت لك الدعامات اللي هي الصلبه او المرنه دي لا اسعارها يعني في متناول اليد، يعني الموضوع مش مكلف قوي للدرجات دي، يعني زي اي عمليات عاديه. هو يمكن اللي مكلف قوي الدعامات البالونيه دي مكلفه، لان زي ما قلت لك ان سعر الدعامه البالونيه تقريبا من 8 الى 10 اضعاف سعر الدعامه المرنه. في اي موقف يا دكتور قابلك في حاجه من الدعامات، يعني حليت مشكله بسبب الدعامات، حاجه اجراء تم ناس اتبسطت ناس اتضايقت؟ لا هو في مواقف كتيرة قوي، اهمها ان في طبعا في علاقات زوجية كانت فيها مشاكل كتيرة جدا، وكانت الجواز ما كانش بيكمل بسبب ان العلاقة الجنسية مش مظبوطة. وعلى فكرة دي نسبة مش قليلة قوي في اسباب من اسباب الانفصال او الطلاق. فبالتالي ان تركيب الدعامة ده زي ما تقول سحر او عمل كبير جدا ان هو بيصلح من العلاقة الزوجية نتيجة لإصلاح العلاقة الجنسية. ياما في كان بيوت هتتخرب بعد تركيب الدعامات الحقيقة قدروا يحافظوا على العلاقة الزوجية. وكتير قوي من مرضانا اللي احنا ركبنا لهم دعامات كان كتير منهم كانوا انفصلوا وحصل عملية إجراء طلاق ما بينه وبين زوجته نتيجة لأن هو حصل له ضعف جنسي وما عرفش يعالجه فحصل انفصال. وبالتالي بعد ما ركب ساعتها بيجينا ونعالجه، وبعد ما بيركب الدعامة للقضيب حاجة من الاتنين: يا اما بيقدر يتجوز مرة تانية وهو عنده ثقة في نفسه ان هو القدرة الجنسية، يا اما بيقدر يصالح مراته ويقدر يعني يظبط الحالة الاجتماعية. صح، هو يصالحها ولا يتجوز تاني؟ الاتنين مع بعض. والله ممكن يعمل الاتنين يعني يصالحها ويتجوز تاني مفيش مشكلة يعني.
لا هو بقى من المواقف الطريفه جدا ان لما الناس ابتدت تسمع عن العلاج بالموجات التصادميه، جالي عيانين كتير قوي كانوا مركبين دعامات وجم عشان عايزين يتعالجوا بالموجات التصادميه. فللاسف هو زي ما احنا قلنا العلاج بالدعامات هو المحطه الاخيره، وهي اتس وان واي. وان واي يعني ايه؟ يعني ركب دعامات يبقى خلاص مش هينفع يعمل اي حاجه غير انه هيفضل يمارس العمليه الجنسيه بالدعامات. انما العكس هو اللي صحيح، لو عمل اجراء الموجات التصادميه وحقن بوتوكس وده ما حصلش منه استجابه جيده، يقدر يعمل شيفت وان هو يقدر يركب الدعامات للقضيب للحفاظ على القدره الجنسيه والاداء الجنسي الجيد. كل اسئلتي خلصت الحمد لله ده تمام. انت كنت قلت لي حاجه كده بين الكواليس ومش نسيت تقولها دلوقتي، او مش راضي مكسوف تقولها. تقول افرض لو هي ممكن الست تكتشف انها ان جوزها مركب يا دعامه. ست ممكن تقفش الموضوع ده. هو في حاجه مهمه جدا، هو مهم جدا يبقى في مصارحه وتصالح ما بين الطرفين. يعني دايما العلاقات الزوجيه الناجحه ان يبقى في نوع من المصارحه في العلاقه. فهو مفيش اي مشكله خالص ان يكون الراجل عنده مشكله جنسيه وهو راح يتعالج وتعالج بالدعامات. انما في بعض الاحيان وفي بعض الطبقات وفي بعض المستويات الثقافيه والتعليميه ده بيبقى غير مقبول، وان الراجل بيحس ان هو منقوص لو هو اتعرف ان هو مركب دعامه. في الاحوال بقى دي، ودي مش احوال على فكره كتيره، يعني كتير قوي دلوقتي متفاهمين إن في حاجه من الستات فاهمين في حاجه اسمها دعامه وان دي طريقه لعلاج الضعف الجنسي ومفيش فيها مشكله. انما الفئه الاخرى اللي هم ممكن ما يتقبلوش، وخصوصا الراجل هو ما بقاش متقبل الفكره دي، ان الست بتاعته تبقى عارفه ان هو عنده مشكله وان هو مركب دعامه. الحقيقه ما بيبانش خالص لان هو بتتعمل بطريقه تجميليه وما بيبانش اي حاجه خالص ان هو عامل عمليه في المنطقه دي. ده بالاخص في الدعم البالونات. الاثنين، لان هو الاثنين نفس الجرح الحقيقي. انما طبعا ما بيبانش اكتر في الدعامه البالونيه لان هو بيحصل انتصاب في وقت الجماع، والانتصاب بيروح بعد ما يخلص الجماع، فبيبقى شبه طبيعي تماما. تمام. خد بالك بقى يكون جوزك ما راكب دعامات ما تعرفش. ماشي يا باشا، نشكرك على الحلقه الجميله دي ونتمنى ان شاء الله ان هي نقدم الجديد بعد كده ان شاء الله. انا اللي بشكركم على الاستضافه الجميله دي، ونتمنى للساده المشاهدين والمستمعين يكونوا استفادوا بالمعلومات اللي احنا قلناها النهارده عن حلقه الدعامات القضيب. شكرا. شكرا. بودكاست مش للرجال فقط.